لي ولكم. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله دي لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولا إله إلا الله. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله مستجد الحمد أيام يديه ويوم عيده والثناء الأمام على كل ومعيده والشكر له على سوابق إنعامه ومستهلك مزيده والصلاة والسلام على صفوة خلقه ومجتبى رسله وعبيده سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم وعده ووعيده. أما بعد فلا تنزلوا أيها المؤمنون والمؤمنات ما تحليتم به من لباس التقوى ولا تخلعوا ما تزينتم به من كل الطاعات بشهر الصيام فإن لباس التقوى وكمل المكارم وأرضية الشمائل إذا اكتسى صاحبها زينة الظاهر وتزين بمحاسن المظاهر فقد أشرقت شمس كمالاته واستنارت واستتمت بدور محاسنه واستدارت. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. إخوة الإيمان إن بعثة سيد الأنام صلى الله عليه وسلم وهجرته إلى هذا المقام كان على الحقيقة هو يوم الدنيا